إذا كنت من المتابعين الجدد فعليك الاشتراك في القناة ليصلك الجديد بضغط على الزر الأحمر وتفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. وشكرا لكم جزيل الشكر. بسم الله خالق الأرض هنزع وهنسمع في مهرجان العصافرة الكل يتجمع، الكل يتجمع. سبحان رب العالمين اللي بيرزقنا ويدينا ومنجي البني آدمين من أفعال بطن الجريمة. الناس أكلتها السوسة والأعمار بينهم مدفوسة، والنفس اللي بتدعي سبحت من الملكوت مطرودة. وهنورث عن كابوتك يلي عامل فيها ضغط، من في الأيام هيحوشك ده المقتدر يا مقتدر مفتري وعلي ربنا، وربنا يعديها وبسلام. غلبان مش لاقي الله من الدنيا ومن الأيام، كان نفسي أعيش عالدنيا بالحب والأمان، بس الدنيا لقلابة عايزاني أعيش شيطان. بخوف وشي مقفول وكلام الناس مقبول، القادر فيها بيدوس والغلبان دايما مكسور، وكلامي واضح للناس
في اي مكان باسم الرايق وتزيل شبحك والله يا زمان والمس عليك سيلانس الدنس في اي مكان طب صفا ويلا نزيدو والمس على رفضتيتو هنقول جيت العصافرة رجالة مش اي كلام ده اللعب على الونجين وده راجل الامام هنقول بنو فهيم راجل اصلي وتمام مساتنا ناس مظبوطة ما بقولش كلام وخلاص وباسم البرنس موتاز تواصل كل مكان احنا هنفضل نجوم الشاشة واي كلام واقف قدامنا والميزة من البرنس باسم الكينج يونان الخواجة والميزة جاي باسم السرور على ارض عايش باشا واقف طابور ثبات باسم وزير الشباب هنقوله سعد سليمان واقف مع الكلام والميزة جاي عالسيالة احمد دبور يا زمالة هنقول على احمد دوحة غيت العنب الرجالة وباسم كرم طاوع هنشيلك عالنقالة هنقول شبك لبيك في ختام المهرجان حسن البرنس واحمد طويل فارس حميدة ده شاب تقيل اما نقول شبح المزيكا الشطلاوي ده شاب كبير اوعى تلف واوعى تدور مصطفى الغريب ابو نور خضرهم يومدوا مطبعة وحمو البل ده شبح الكون ارفع فوق ارفع لا انت ارفع سنه فوق اساسا بس سيب هو عمال لا مش اللي على طول يا جدع عيب يا جدع يلا ان شاء الله خير وش في حاجه؟ يا عم انت ولا امه جدعان حد مين ده بيعمل ايه ده يا عم؟ عاد يعني مكمل هنا يلا كمل نفسك في البقرة فين؟ الخط الثاني فين؟ يا اوفا قاعد بالمسجد ولا مؤمن انا صار الناس ده جزار صار الناس دي يا عم صار الناس دي يا عم صور الناس يا جزار اليوم تمام صور جزار البني ادمين دي يا جزار بس يلا